هاي يا اصحابي، احنا النهارده جايبين مطبخ جميل قوي قوي قوي. زي ما انتم شايفين باربي، انا باربي فهفتح المطبخ اوريهولكم. زي ما انتم شايفين المطبخ بتاعنا جوه كل حاجه. ودي اسمها الدلاجة، ودي الدلاجة، دي الايس كريم في كل حتة، كل واحد بالترتيب. هنا مفيش حاجة محطوطة بس ماشي. شايفين رحنا عند المطبخ ده، نروح على اللي بعده نقفل اهو. يلا بقى نشوف الميكروويف. هو ده كان جوه البرفان. برفان جواه حاجة بتستوي من كل حاجة. ودي البنت الصغيرة بنتها، وزي ما انتوا شايفين دي القنبعة، ودي البالونة، ودي بتاعت الايس كريم، ودي المقشة. يعني المقشة دي بتكنس كده اهي. زي ما انتوا شايفين دي بنتها بتعمل كده. وده البوتاجاز التاني انتوا شايفينه. شايفين ده بيتحط حاجة هنا وبيتحط جنبيه. نقفل البوتاجاز. زي ما انتوا شايفين ده الكورديل اللي احنا نشرب بيه المية. بس احنا ده كورديل المية، ودي اللي مستنياها من العربية. شايفين؟ باي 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 باي.